السلام عليكم، يعطيكم العافية شباب وصبايا. معكم دكتور محمد الوديان. اليوم إن شاء الله رح نعطي محاضرة عن الكارديوفاسكولار emergencies. بتوقع رح يكون عندنا محاضرتين لهذا التوبيك. خلال هاي المحاضرة واللي بعديها إن شاء الله رح نحكي عن الاناتومي and physiology about the cardiovascular system. رح نحكي عن cardiac compromise، يعني رح نحكي عن assessment والmanagement of patient with cardiovascular emergencies. رح نحكي كمان عن ال AED automated external defibrillator, overview about the device, the advantages, how it works, والresuscitation أو post resuscitation care. رح نحكي عن ال AED بشكل عام all skills needed to work on it. The circulatory system اللي هو الجهاز الدوراني بسموه بالعربي، القلب والأوعية الدموية. circulatory system اللي هو heart pump blood to the body organs through the cardiovascular system. أكيد أخذنا بالمدرسة وأكيد أخذنا بمادة انترو شوي بجوز، أخذنا بمادة الاناتومي اند فيسيولوجي عن الهارت، عن البلاد فيزلز، عن يعني الاناتومي اند فيسيولوجي فيهم. ف this process is so vital to life that any interruption for more than few seconds can mean death to the individual. بنعرف انه الهارت must pump continuously. إذا وقف القلب عن الضخ معناته الشخص راح يموت within minutes. بنعرف هاي الأمور كويس وكباراميديكس هاي من الشغلات المهمة بالنسبة لنا to intervene with patients with cardiac emergencies. وبجوز يعني بتصوري بالنسبة لنا كباراميديكس المرضى اللي عندهم cardiac disease هم أكثر شيء إحنا بنحب نشتغل معهم، وعندنا تقريبا خبرة كفاية لقدام شوي إن شاء الله بتصيروا تعرفوا إنه نتعامل معهم بشكل جيد. بس still يعني هو علم واسع جدا وفي أخطاء كثير وفي يعني interventions يعني بضل فيها updates. ف keep updated with knowledge and skills to care for patients with cardiovascular diseases. الهارت عندنا أو الكارديوفاسكولار سيستم بتكون من 3 major components. الهارت اللي هو البامب خلينا نسميه، والبلود فيزلز اللي هن البايبس بامبس اند بايبس. البايبس اللي هن في عنا arteries، في عنا veins، في عنا capillaries. راح نجي لهم إن شاء الله بالتفصيل. وآخر شيء اللي هي الفلويدز أو التانك اللي هي البلود. اوكي، فين عنا 3 components: الهارت، البلود فيزلز، والبلود. واي واحد في مشكلة فيهم بيساوي لنا مشاكل بالثانيين. الاناتومي اوف ذا هارت في عنا الهارت composed of 4 chambers، في عنا 2 atria وفي عنا 2 ventricles. اوكي، هنا لازم رسمت يعني في عنا right atrium، في عنا الليفت اتريوم، في عنا الرايت فنتريكل، في عنا الليفت فنتريكل. مفروض انا سويت يعني الهارت هيك، كان حطيت هون الفنتريكل الرايت فنتريكل وهون الليفت فنتريكل. anyways الموجود هيك. فعنا الرايت اتريوم. شو الرايت اتريوم شغله؟ receive blood from the veins of the body، وبعدين بعملهم bump into the right ventricle. هاي شغلة الاتريوم، الرايت اتريوم كبامب. اوكي. left atrium receive blood from the lungs through pulmonary veins وبump blood into the right ventricle. اوكي، عندنا الventricles. right ventricle receive blood from the atrium وبump blood to the lungs لأنه poor oxygenated blood أو deoxygenated blood. والleft ventricle receive blood from left
atrium and pump blood to the body which is rich oxygen. صورة واضحة هون عنا الرايت اتريوم والرايت فنتريكل، الرايت اتريوم والليفت اتريوم، هون الرايت فنتريكل والليفت فنتريكل، هون عنا الترايكاسبيد فالف اللي بيفصل الفنتريكل عن الاتريوم، وهون عنا الميترال فالف، هذا مهم كثير الفالف، وعنا هون الاورتيك ارتري او عفوا البولمنري ارتري، وهنا الاورتيك ارتري. اوكي، وهاي السوبيريور فينا كيفا، inferior فينا كيفا، وهذولا البولمنري فينز، وهذا طبعا البولمنري ارتري. بتعرفوا الاناتومي. Structure and function of the heart. Valves prevent backflow of the blood. في عنا كم valve؟ في عنا 4 valves بين atrioventricular valves بنسميهم الميترال tricuspid بيفصلوا الاتريا عن ventricles، وفي عنا semilunar valves اللي هن واحد عند بداية الأورطة وواحد عند بداية البولمنري artery. اوكي، هذول بيمنع عن الباك اب of blood، فالبلد بيضل flow in one way. Structure cardiac conductive system. اللي بالإضافة للميكانيكال function of the heart في عنا ال conduction system which make the heart specialized tissue مش بس muscle. اوكي، heart is more than a muscle، مش مضخة بس، في specialized contractile and conductive tissue in the heart. عندنا electrical impulses create coordinated contraction، اللي في عندنا ال SA node، في عندنا ال AV node، في عندنا ال AV bundle، في عندنا ال Purkinje fibers، أخذتوهم أو بتاخذوهم لقدام بالتفصيل. هذول ال conduction system هو initiate ال contractility. فأول شيء ببلش عندنا conduction system اللي هي الكهربائية القلب، اللي إذا بنعمل لمريض مخطط للقلب بظهر عندنا هاي الكوندكشن الكتريسيتي، هاي بتبعها الكونتراكشن اللي هي الميكانيكال اكتيفيتي اوف ذا هارت. ما فيش داعي لتفصيل اكثر من هيك at this point. الاوتوماتيسيتي يعني الهارت اوتوماتيكلي لحاله بيعمل هاي الانيشيشن اوف كوندكشن. في عندنا الاسي نود بتعمل يعني اللي بنسميها البيس ميكر initiate 60 to 100 pulse أو impulse per minute، وبالتالي تلقائيا بتصير الهارت ريت 60 ل 100 لأنه هاي الاس اي نود هي التوك ليد وهي البيس ميكر. فإذا صار فيها مشاكل في عنا الاي في نود بتعطي 40 ل 60، والبيركنجي فايبرز تحت بعطوا من 20 ل 40، فهناك بتصير الابنورماليتيز. اوكي، فاوتوماتيكلي الهارت بيعمل الريت هذا بالكوندكشن سيستم. طبعا اللي بيزيد وبيأثر عليه انه بيزيد او بنقص اللي هو sympathetic nervous system، الابنفرين والنورابنفرين، sympathetic وباراسمباثيك stimuli. في عنا الارتريز بتطلع من الهارت، في الميجر الارتريز بتكون لما بصير لها بايفريكيشن بتتشعب بتصير arterioles، واخر اشي لما بتوصل لعند التيشيو بصير هناك الجاز اكسشينج، بصير الويست برودكت برجعوا على البلد تو بي ريموفد، وهناك يعني بصير المطبخ كامل، الاكسجين بدخل على التيشيو، والكربون دايوكسيد والويست برودكت من الميتابوليزم برجع على الكابيلاريز، وبرجعن على الفينيولز، وبعدين على الفين، وبردن يروحن على اللنجز. الاكسجين هناك بيعمل له اكسشينج، والويست برودكت ممكن تروح على الليفر او تروح على اليورين تو بي اكسكريتد. اوكي، فهاي البروسيس اوف blood vessels. Arteries carry blood away from the heart to the rest of the body. نعرف major arteries and coronary arteries.
coronary arteries اللي هي الشرايين التاجية بنسميها vessels that supply the heart with blood. هلا الهارت هو pumping blood to the body، بس بنفس الوقت هو بحاجة blood، ما بتغذى من البلد اللي it pumps. في coronary arteries اللي بيغذن الهارت muscles، طبعا لازم يكون good supply للهارت muscle لأنها work continuously، ففي good supply of heart to the coronary arteries. فينا الأورطة اللي هو الميجر artery اللي بيطلع من ال left ventricle. Major artery originate from the heart lying in front of the spine in the thoracic and abdominal cavity. فهو محمي تقريبا بالسباين، بالعمود الفقري. هو من التشست باك، برجع لباك وبنزل داون على الثوراسيك اورتا وابدومينال اورتا، بعدين بصير له تفرع bifurcate to femoral artery right and left. البولمونري artery بيطلع كمان من الهارت، من الرايت سايد اوف ذا هارت، carry oxygen poor blood to the lungs. الكروتيد artery اللي هو من الأورطة بتفرع بضل طالع up to supply البرين مع الاكسجينيتد بلود. أنا الفيمورال artery حكينا عنهم، الراديال artery اللي هو بالرايت هاند ليفت هاندز، وبريكال artery اللي هي داون يعني above الراديال artery على الالبو، منطقة الالبو. فينا posterior tibial والدورسال سبيدس، هذول كلياتهم من أجل الأورطة. carotid femoral radial brachial posterior tibial and dorsal spidis، هاي نقدر نحس البلس فيهم زي ما احنا شايفين هون بالصورة بتوزعوا، ما فيش داعي نشرح أكثر من هيك. هاي الارتريز. The smallest branches of the artery leading to the capillary اللي هي arterioles حكينا عنهم. capillaries teeny blood vessels that connect arterioles to venules. وهناك بصير زي ما حكينا exchange found in all parts of the body. كل التشيو يعني كل خلية بمر من جانبها capillary. تخيل قديش يعني how complex و how النت هاي network of capillaries واسعة. allow for exchange of nutrient and waste at the cell level. هلا باللانجز كمان بصير غاز exchange. لما ناخذ نفس بكون الاكسجين concentration فيه عادة بالنورمال اير pressure بكون تركيز الاكسجين فيه 21%، بينما اللي non oxygenated blood اللي جاي من الرايت سايد بروح على الكابيلاريز الموجودين هون اللي هو non oxygenated blood بيكون في تركيز تقريبا 17، فهون 21 هون 17، ففرق التركيز اللي concentration gradient، فبصير يدخل ثاني اكسيد الكربون على اللنجز، بينما يطلع من اللنجز الاكسجين او من الالفيولايز على الكابيلاريز، وبالتالي بيرجع على left side of the heart and pump to the body. venules smallest branch of veins leading to capillaries. veins اللي هي major vessels that carry blood back to the heart. في عندنا pulmonary vein. هلا ما عدا pulmonary vein كل الفينز فيها non oxygenated او poor oxygenated blood، بينما البولمونري فين في high oxygen rich blood. اوكي. فينا superior vena cava والinferior vena cava جايات من البادي and brain to the right atrium. الفينوس system. the blood. شو البلد component؟ في عندنا major component of blood is red blood cells. it gives the blood its color لأنه لونها أحمر، فالبلد لونه أحمر، ونسبتها يعني قديش الار بي سيز بتشكل تقريبا 45% من الكومبوننت of the blood. carry oxygen to organs زي ما حكينا، carry carbon dioxide away from
organs. فينا الوايت بلود سيلز مسؤولة عن يعني part of the defense mechanism. عندنا البلازما اللي هي السيرس فلويد اللي هي بيكون مذاب فيها أو سائل فيها الار بي سيز والوايت بلود سيلز والبليتلت، فهي خلينا نقول الترانسبورتيشن vehicle of blood. بس فيها بعض النيوترينت ماتيريال، في لها immune system، في يعني هي لها أكثر من function. fluid that carries the blood cells and the nutrient. البليتلت اللي هي الصفائح الدموية موجودة for clot formation، إذا صار عندك جرح فبتشتغل البليتلت. pulse حكينا قبل شوي وين أماكن البلس، في عنا radial brachial posterior tibial dorsalis pedis، هذول بنسميهم peripheral لأنهم بالارتريز not major، بينما السنترال اللي هو كراتيد والفيمورال. إذا بتلاحظ إنه الفيمورال بعيد عن الهارت، يعني أبعد من البريكيال والراديال، بس هون السنترال بينما هذول peripheral. ليش؟ لأن هذول يعني نسبيا متفرعات من أكثر من فرع، والسايز لهم الدياميتر لهم صغير، بينما الفيمورال هو متفرع من الابدومينال اورتا، فهو still a major artery. فالبلس left ventricle when the left ventricle contract it sends a wave of blood through the arteries. كيف لما بتعمل مضخة بتضخ، فهاي اللي بتضخ الدم بيعمل زي الويفز، كل ثانية أو كل ثانيتين أو كل نص ثانية بيكون في عنا ويف. لما بتمشي بالارتيريال سيستم تقدر تحسها in your hand. You can palpate anywhere an artery simultaneously pass near the skin, cervix and over bone. فعادة بيكون deep الارتيريال سيستم، بس بالأماكن بيكون قريب من السكن، وبنفس الوقت بيكون من الجهة الثانية بيكون بون. فلما بتضغط على السكن بتحشر الارتري بين البون وبين اصبعك، فهناك بتقدر تحس البلس. فهي الويفز موجودة بكل الارتريز، بس احنا بنقدر نحسها بهاي الاماكن لانه against البون بيكون الارتري محشور بين الاصبع والبون. هاي الاماكن اللي ممكن نشوف فيها بلس. لاحظوا هنا في كمان بلس temporal artery. هنا popliteal artery، يعني not common بس ممكن نستخدمه. blood pressure. شو يعني blood pressure؟ هلا في عنا systolic و diastolic أخذناهم. شو systolic؟ pressure exerted against the wall of the artery when the left ventricle contract. والdiastolic اللي هو pressure exerted against the wall of the artery when the ventricle is at rest. هلا الهارت زي ما حكينا بامب بلاد معدل 60 ل 100 بامب بير مينيت. فلما بيعمل بامب بيطلع البلاد من الليفت فنتريكل بروح على الاورطة، هلا بصير في بريشر عالي على الوول اوف ذا اورطة، واكستند هذا البريشر على الارتريز كلياتهم بالجسم. فهذا البريشر لما يكون في كونتراكشن بيوصل 120 عند الشخص الطبيعي. هلا لما بخلص الهارت بامبينج بصير الريلاكسيشن تايم، بسكر الاورتيك فالف، فبضل في شوية بريشر بالارتري اللي هن 80. اوكي، فالبريشر ات ريست اللي هو الدياستوليك، والبريشر ديورينج كونتراكشن اللي هو سيستوليك. اوكي، في شيء اسمه بيرفيوجن. بيرفيوجن اللي هي التروية. هلا البلد once contracted from the heart بروح على أبعد نقطة بالجسم اللي هي مثلا البيج تو بالفوت أو الأصابع أو شحمة الأذن أو رأس منخارك. هاي لازم يوصلها بلد أكسجين، ريتش أكسجين بلد. فهاي عشان يعمل بيرفيوجن، عشان يصير جاز اكسشينج، عشان يودي نيوتريانت ويأخذ منه الويست برودكت. فبهاي الحالة بتصير البيرفيوجن the process of delivering oxygen to the blood to the organs and removing waste product and carbon dioxide.
فهي عملية البيرفيوجن لما بتدخل الأكسجين وبيطلع ثاني أكسيد الكربون بنسميها cellular respiration. أوكي. هلا إذا صار في عنا مشكلة بالبيرفيوجن، عادة بتكون مشكلة بالهارت، ببطل unable to pump enough blood to the body، بصير عنا إشي اسمه hypoperfusion وبدخلنا بإشي اسمه shock. فالشوك widespread inadequate tissue perfusion. في عنا أكثر من signs and symptoms للشوك. في عنا المريض ببلش pale and cyanotic skin، فهي البيل أكثر يعني dominant للشوك. cyanosis more with ischemia. في عنا cool clammy skin أو cool أو cold. شو الفرق بين الكول والكولد؟ بعرفش، بس يعني cool لسه still يعني كويس، بس الكولد يعني الكول ممكن يكون still يعني something good. يعني بأمريكا عادة لما بيحكوا بتحكي مع واحد لما بيكون مستمتع بيقول لك oh cool فيعني إشي كويس، بينما الكولد إشي مش مرغوب فيه، فيعني درجة الحرارة هون لسه أبرد. rapid weak pulse. هلا لأنه البرفيوجن للهارت في شيء اسمه cardiac output. شو الكاردياك اوتبوت؟ بسوي الستروك فوليوم تايم الهارت ريت. اوكي، اي ار. الهارت ريت زي ما حكينا 60 ل 100، والستروك فوليوم اللي هي الفوليوم اللي injected from the left ventricle مع each contraction. عادة يعني تكون 70 ml تقريبا 70 ml. اوكي، ولو حسبنا الهارت ريت مثلا 70 راح يكون 70 في 70 400 او 4900 صح؟ اللي هن 5000 تقريبا زائد ناقص ml اللي هي 5 لتر. فالكاردياك اوتبوت هي تقريبا 5 لتر بير مينيت عند الادلت. هلا اذا صار في عندنا مشكله بالكاردياك اوتبوت اللي هي حكينا الشوك، بيكون عندنا اما المشكله بالستروك فوليوم او عندنا المشكله بالهارت ريت. اذا كانت عندنا المشكله بالستروك فوليوم بحاول الهارت ريت يعوض البودي بزياده الهارت ريت عشان الكاردياك اوتبوت تضل نفس الاشي. اذا كان عندنا المشكله بالهارت ريت بحاول الجسم يعوض بالستروك فوليوم. فلما يكون عندنا مشكله بالشوك بحاول يعوض رابد ويك بالس، بحاول يعوض بالريت. alternative او عفوا altered mental status، لانه قل الكاردياك اوتبوت على البرين فبطل في good perfusion للبرين، فبصير عندنا mental status alternation. بصير عندنا الرابد breathing لانه الهارت ريت لما بيزيد والكاردياك اوتبوت لما بقل بحاول الجسم يعوض بزيد الاكسجينيشن عشان الجاز اكسشينج يتحسن. بصير عند المريض لانه sympathetic stimuli بصير عنده nausea and vomiting و lower or decreased blood pressure لانه الكاردياك اوتبوت قل فالبلد بريشر بقل، which is a late sign لما يكون يعني significant shock بصير عنده hypotension. cardiac compromise، مشاكل اللي بتصير بالهارت. في عندنا ischemia. ايش يعني ischemia؟ a condition of reduced oxygen to the tissue and cells. حكينا هناك بطل في good perfusion معناته shock. ischemia اللي هو الأكسجين، يعني المشكلة عندنا could be from the lungs و could be from the heart. atherosclerosis اللي هي بسموها تصلب الشرايين. complex process, a condition in which cholesterol and cellular debris form a plaque inside the arteries, narrowing the area that the blood flows through. ففي عنا الهارت diameter أو الارتريز بيكون الدياميتر لهم هيك، من الكوليسترول بقل الدياميتر نتيجة البليك فورميشن اللي تشكل البليك. في صورة لقدام خلينا نشوفها. زي هون هاي النورمال زي ما احنا شايفين،
بينما مع الايجنج بروسيس بصير البليك فورميشن، فهي الدياميتر اللي صفاه عندنا. فلما مرضى بصير عندهم مثلا انجينا بيكتوريس ذبحة صدرية، بروح بعمل تخطيط ببين انه الايكو ببين عندنا انه او كاثيترايزيشن عفوا، بصير عنده ببين انه هون 30% شغال من الدياميتر او 40% او 60% او 70%، depends. اوكي، هون بصير المريض يتعب لانه ما فيش جود سبلاي. انجينا زي ما حكينا او انجينا او الذبحة الصدرية chest pain caused by reduced oxygen to the heart due to inadequate blood supply through the coronary arteries. wherever انه ما فيش good blood supply بصير عندنا مشاكل، في عندنا pain. هلا اذا قل blood supply to the coronary arteries اللي هن بيغذين القلب او الهارت ماسل، بصير عندنا البين بنسميه انجينا. اوكي، او بنسموها انجينا بيكتوريس. إذا صار complete block للcoronary artery نسميها myocardial infarction, a condition in which a part of the heart muscle dies as a result of no blood supply and prolonged lack of oxygen. هلا بالانجينا صار نقص بالسبلاي، المريض ارتاح، اعطيناه اكسجين، اعطيناه بعض العلاجات اللي بتعمل vasodilation، فزاد السبلاي oxygen supply to the heart وانحلت المشكلة. هون عندنا لا، ما بتنحل المشكلة لأنه صار في عندنا muscle death نتيجة إنه ما في blood supply، ما في أكسجين. زي ما احنا شايفين بالصورة، هاي coronary arteries اللي بتغذي القلب. هون عندنا هذا الرايت coronary artery بنسميه، هذا left anterior descending artery، وفي عندنا left circumflex، في عندنا arteries كثير بتغذي أو coronary arteries. فصار عندنا بلوك هون. هلا هاي المنطقة اللي supplied by this artery بصير فيها أول شيء ischemia، ببطل يصلها good supply، بعدين بصير injury، بعدين بصير necrosis أو death. أوكي، once إنه صار necrosis أو death بتصير irreversible، بس في مرحلة من المراحل 5-6 ساعات اللي بصير فيها ischemia أو infarction بيكون reversible، وممكن نعمل revascularization، نفتح هذا الارتري وبرجع البلد سبلاي وبرجع المريض، أو بترجع هاي التيشيو تعيش. في عنا شيء اسمه congestive heart failure، بنسمع بالهارت فيلر اللي هو هبوط القلب، بنضيف لك congestive heart failure. شو بدي أحكي لكم؟ الهارت فيلر، شو الهارت فيلر؟ a condition in which the heart fails to pump efficiently causing fluid to back up into the lung and venous system. هلا الهارت فيلر a condition in which the heart fails to pump efficiently. هاي الهارت فيلر. متى بصير congestion مع المدة، لما بصير هارت فيلر ببطل يعني هلا هي circulation، لازم البلد اللي بيرجع على الفينوس سيستم على الرايت اتريوم يدخل بالسيركوليشن، واللي راجع من الليفت اتريوم كمان يدخل على يرجع يدخل على الاتريا، بس لانه مش ملحق الفنتريكلز فببطل يستوعب من الاتريا، فبصير باك اب، البلد بصير يعني يحتقن، مش قادر البلد لانه مش قادر يضخ كفايه، فبصير يتراكم زياده، بصير يرجع لورا، بصير في بريشر زياده داخل الفينوس سيستم، فبصير الفلويد تطلع من الفينوس سيستم، بتعمل لنا إديمة بالبادي تحت، بصير عنده يعني سوائل بالجسم، وباللانجز بتعمل لنا سوائل باللانجز، فبصير اسمها لأنه في عندنا فلويدز congestion، فبصير اسمها congestive heart failure. Signs and symptoms: squeezing, dull pressure, chest pain commonly radiating down to the arm or the jaw. هاي chest pain symptoms. Sudden onset of sweating، بصير المريض يعرق. This is of itself a significant finding. عادة هاي السويتنج بتكون very typical للمرضى اللي بصير عندهم heart failure.
طبعا مرضى الهارت فيلر بيعيشوا 10 سنين و15 سنة مع الهارت فيلر، فبصير عندهم ادابتيشن للهارت فيلر. بس اللي بصير انه كل فترة بصير لها يعني ريميشن اند اكسسربيشن، كل فترة بصير يتعب المريض، بصير السوال تتراكم، بصير سويتنج، بصير بدخل pulmonary edema فبتعب المريض، فبصير عنده difficulty breathing، dyspnea، بصير عنده irritability، feeling of impending doom، بصير يحس حاله بده يموت، هذا الفيلينج انه خايف يموت بسميه feeling of impending doom. abnormal pulse rate maybe irregular، هاي لانه ليش صار عنده هارت فيلر؟ لانه عادة بيكون عنده مشاكل بالهارت نفسه نتيجة مثلا recurrent myocardial infarction، اسكيميا، مشاكل بالconduction system، فعادة هاي بتعمل له abnormal heart pulse rate. abnormal blood pressure بزيد، بصير عنده زيادة، وبعد فترة بصير عنده hypotension وشوك، epigastric pain واللي هي راس المعدة، nausea and vomiting. أتوقع لهم بكفي، يعطيكم ألف عافية. المحاضرة الجاية إن شاء الله نبلش نحكي عن شو الانترفنشنز اللي ممكن نعملها for those patients. يعطيكم ألف عافية. السلام عليكم.